الدفن السماوي يعتبر من الطقوس المميزة لسكان هضبة التبت الواقعة في جنوب شرق آسيا بالقرب من جبال الهيمالايا، ومعظمهم من البوذيين، حيث يقوم أهل الميت بمراسم الدفن له بالصورة التي يجعلونه بها مكرما غير موجود في الأرض وإنما في السماء. بعد خروج روح الميت يجتمع الأهل حول الجثة ليقوموا بعمل مجموعة من الشعائر الدينية، ثم يحملون الجثة إلى قمة الجبل المخصصة للدفن. وهنا المراسم التي تتبع تختلف باختلاف قدرة أهل الميت المادية ومكانته وسط قومه، فإن كان ذا قيمة وأهله لهم القدرة المالية يتم دفنه طبقا لمراسم خاصة يقوم فيها المسؤول عن الدفن بتقطيع أجزاء الميت وإلقائها على قمم الجبال حتى تلتهمها الطيور الجارحة وخاصة النسور لتحلق بها في السماء. ثم يقوم المسؤول بجمع ما تبقى من عظام وأشلاء الميت ويسحقها ثم يعجنها ويخبزها إلى طعام ويعاود إلقاؤها للطيور الجارحة مرة أخرى، وبهذا يضمن أهل الميت أن فقيدهم صار في السماء. وتعد هذه الطريقة للدفن السماوي الأعلى تكلفة، حيث يتقاضى المسؤول عن الدفن ما يعادل 3 رواتب شهرية، بينما يتم دفن الميت ذو الإمكانيات المادية الضعيفة وأموات الفقراء بإلقاء الميت من أعلى قمم أحد الجبال المخصصة للدفن السماوي لتقوم الطيور بالتهام الجثة، وبهذا يكون قد تم دفنه في السماء. يرى أهل التيبت والذين يقومون بهذه الطريقة أن الإنسان بعد مماته لا قيمة لجسده، ويجب أن يكون مفيدا لروحه وتبعا لها، ولهذا يتم إطعام جسده للطيور الجارحة بوصفها هي القادرة على التحليق في السماء ليصبح الجسد قريبا من الروح هناك. مع النظرة العامة إلى طريقة الدفن السماوي وخاصة تلك التي يتم تقطيع أجزاء الميت، يرى المراقبون والمتابعون كم البشاعة التي تتم بها بما وصفها بالهمجية. لهذا قامت السلطات الصينية بتجريم مراسم الدفن السماوي واعتبار من يمارسها مخالفا للقانون، وذلك في أواخر الخمسينيات من القرن الماضي، وبعد مناقشات ومداولات عديدة بما يخص حرية المعتقد والدين وما يتبعها من طقوس ومراسم، تم السماح بعودة ممارسة الدفن السماوي مرة أخرى، وذلك في بداية الثمانينات.